ليه سموا المصري مصري؟ ليه؟ لانه يحب المصريات، يعني الفلوس، مش الحريم المصريات، الفلوس. انا ناقص يا اخويا. وتدرون ليه سموا السعودي سعودي؟ هذا انسان قد يكون انسان محترم وذكي ولكن شوفوا ماذا تصنع المخدرات في الشخصية. انه دائما مستعد، استعد، استرح، استعد. اثار تخدير العقل. هل تدرون ان الهندي سموها الهندي لانه دائما يلعب هند اخت البلوغ؟ سبحان الله ابو جدك. وهل تعلمون ان العراق سميت العراق لان اهلها يتعرقون بسرعة؟ اذا احصل جنسية، جنسية مو اقامه، مو زوج، جنسية، خرب شرف اذا ابقى بالعراق. وهل تعلمون ان السوداني سمي سوداني لانه اسود؟ من لك ولامثالك. هل تعلمون.